انا نهار اثنين دفعت الطلاق ديالي، واليوم بغيت نقول لكم انني انسانه مطلقه. سنيت الطلاق ديالي، و هذا الخبر كنعطيه لكم احتراما للسند ديالكم والوقفه اللي وقفتوا معايا فيها، اللي ما عمري ما ننساها في حياتي. Vraiment merci beaucoup pour votre soutien qui m'a profondément touchée, profondément émue. كنشكركم بزاف. وبغيت نشكر المحاميه ديالي الاستاذة رشيده احفوظ والمحاميه فاطمة زهراء على الوقفة ديالهم معايا وعلى السند ديالهم، وشكرا لكم نتوما اللي امنتوا بالصدق ديالي ومأمنين بتربيتي ومأمنين بمبادئي. واليوم انا طلقت لان tout simplement كرامتي ومبادئي ما كيسمحوش ليا انني نطول في الموضوع. فشكرا لكم بزاف على السند. وماما بغيت نقول لك.